هياتهم هياتهم، والله طلعوا، والله صدق هياتهم الزومبي. واخيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم علي العراقي. واخيرا الزومبي ظهر في لعبة بابجي موبايل. طبعا اكو دليل واحد راح نشوفه وياكم هسه، فيديو سريع راح يصير. ندخل في الجزيرة الاولى هنا. okay ندخل سولو على السريع. نقول له بدء. الفيديو السابق كان عبارة عن تحديث، يعني النظرة الاولى على التحديث الاول باللغة العربية. هسه راح نشوف الزومبي في بابجي موبايل. صدقون ما صدقون موجود الزومبي. okay طبعا قبل فترة نزل فيديو جديد مال ريزنت ايفل، هم يعني قالوا راح يصير بيها زومبي، فهذا الشيء يعني راح يتحقق ان شاء الله، راح يضيفون الزومبي عن قريب. مودات مال الزومبي مثل باقي الالعاب، يمكن انت تتحول زومبي وتقاتل او تقاتل الزومبي وياك. راح نشوف هسه بهذا المكان وين هو. طبعا المكان بس راح نشوفه، المكان بعيد بس يلا ما يخالف هسه نوصل له. بس خلينا نطير منه، خلينا نبدأ. okay هاي الجزيرة هنا. الزومبي يا شباب راح تلقوه هناك بهذا المكان، بهاي الجزيرة اللي غاد، منطقة بعيدة، منطقة يعني ما حد ما وصل لها قبل، ما حد ما واصل الى هناك. شوفوا هذا المكان، راح نوصل هناك ونشوف اكو الزومبي لو لا. okay المسافة بعيدة بس يلا ما يخالف. بهاي الحال رادنا قارب هناك، لازم احصل على قارب. زومبي okay راد لي قارب، لازم القي هنا هنا هنا، بس خليه اوصل للحافة. يوصل يجوز انا ودا اصور يطلع لي واحد هناك يمدي يروح يشوفه يسويها الحظ. فراد لي سلاح، سلاحين تفيد، يجوز يطلع لي واحد، يجوز يطلع لي زومبي زومبي يمشي والله. خلينا نشوف. ماشي على السريع على السريع. فالسلاح صدق كذي، شنو المكان؟ اي لايكي او الام كي. يلا بسرعة. بس احتاج خوذة حلوة شوية مرتبة، هاي تعبانة ماكو ولا خوذة هنا. شنو هاي؟ ها شوية ارتبي. okay يلا جو منا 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 منا. اي شلون الملابس الجديدة هاي مال الارنوب القاتل؟ والله حلوة، عليها دم يعني فيك. اي ذاك قارب هم زين. يلا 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 وصلنا. لك يلا تحس المسافة بعيدة. يلا يا الله انطلق. مسافة وين منا؟ يلا ايش معنى هناك؟ ما ادري، يمكن هنا مو هنا، ما ادري، يمكن هنا. خلينا نتأكد. ظهور الزومبي في لعبة بابجي موبايل، واخيرا واخيرا. يعني هاي علامة انه ال mode مال الزومبي راح يظهر عن قريب. هنا الجزيرة، هاي الجزيرة يمكن ذنيتي من بيناتي، يمكن هذني. يلا خلينا نكتشف الحقيقة مال الزومبي. والله يا جزيرة من هين وين راح نلقيهم؟ الصور بهاي يمكن هنا. المهم هو هذا المكان، الصور هنا. Stop، انزل. اياتهم اياتهم والله طلعوا، والله صدق اياتهم الزومبي. واخيرا زومبي ولا مو زومبي؟ ها عشان والله زومبي شباب، حتى الدم همين موجود بيهم. خاف ذول حيقعدون بعد شوية مثلا، بعد دم بيهم. شوف والله واخرج zoom. اي والله يا تبا يشبه شخصيتي القديمة كنت مسويها. هذا اللاخ. Okay، هذا المكان يمكن اكو بعد. Okay خلينا ندور. هذاك واحد. اكو واحد. معوصر عاقل. يا معوصر عاقل. شوية. شوية. هذا مو واحد نايم هنا. هذا واحد. Okay. اذا شباب مثل ما شفتوا طبعا هاي الجزيرة او هاي البقعة اللي هنا، الاحجار هنا يمكن هم بيها زومبي، هنا هم بيها زومبي. فموجود الزومبي في لعبة بابجي موبايل، واحتمال الموت قريبا راح يصير. جزيرة هياته. اتمنى عجبكم المقطع شباب، اتمنى. اتوقع هناك هم اكو، او هناك او هناك. الزوم بعيد والمكان بعيد. اتمنى عجبكم المقطع شباب، لا تنسونا بال like والاشتراك للمزيد. كان معكم علي العراقي، والسلام عليكم.